تجي تباوع يمي، هذا موبايل ابويا مخليه يمي وكيفي. المختار راح يطب 20 مليون. يوسف، هذول من وين دباعوا وياك؟ لا تجي تباوع يمي، هذا موبايل ابويا مخليه يمي وكيفي. شبيك؟ ليش هيج خبيث؟ انا اخوك الكبير. ميمو حبيبي، قوم جيب لي النفاضة. ماشي بابا حبيبي. قوم بابا قوم، جيب لي قلاص ما وياها، يلا. ماشي بابا ماشي. انا اكبر من يوسف، يوسف قاعد متردد يلعب بالموبايل وما حد يحاكيه. والله كريم، شو اسوي؟ هاك بابا. رجعه. بابا حبيبي، ليش بس اني تتأمر علي؟ بابا ليش اتأمر عليك؟ انت ابني كبير، لعد اذا الك ما اقول، المن اقول؟ بابا، انا مو قصدي انقص من شخصيتك، بس يوسف متمدد يلعب بالموبايل. بابا، تقارن نفسك بهذا الصغير؟ ولك هذا احسن منك وانظف منك، ولك هذا بس اذا مسح حذائي تسوى الدنيا كلها. انا ما اسمع منك هذا الكلام. بشو عندي القلاص؟ ماشي بابا ماشي، انا اعتذر. انت فاشل. ماشي بابا ماشي، هلا حرمك من يوسف.